السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي يا جماعة. واحد بعت لي بيقول ان هو بيسافر كل 6 شهور وينزل شهر، كل 6 شهور ينزل شهر. فبيقول اتجوزت جوازة طلقات، امي فضلت تزن عليا لحد ما اتجوزت. فبما ان انا اتجوزت ومش عايزه برضه اضايق مراتي، انا المفروض بنزل مرتين في السنه على حساب الشغل. لا، انا بنزل كل 3 اشهر على حساب انا. كل 3 اشهر انزل شهر، كل 3 اشهر انزل شهر على حساب انا، عشان ما اضايقش مراتي واخرجها وافسحها وما احرمهاش من حاجه. المهم ربنا كرمنا وحملت وجابت بيت. بس بعد سنه من جوازنا عدت وانا مش منقصه في حاجه، اللي هي عايزاه بتعمله واللي هي عايزاه بتاخده، وبعت لها كل الفلوس على ان هي بتحوش وتكفي طلباتها هي وبنتها. فالمهم بعد سنه بقت غريبه معايا. ما بقتش تتصل بيا زي العادي، ما بقتش تكلمني. اتصل بيها ما تردش، تكلمني باسلوب وحش. امي تقول لي بتخرج كتير. فالمهم انا ما صدقتش امي، قلت امي بتبالغ. فبقول لها انت بقالك فتره ما حسبتنيش، يعني الدنيا وصلت معانا. قالت له في ايه؟ الحاجه غاليه والدنيا غاليه وانا بصرف انا وبنتك ومفيش. قال لها يعني مفيش؟ هو انت منيماني ده كله بقالك سنه وجايه تقولي لي مفيش؟ انا مش كل ما اقول لك انت فتحتي حساب تقولي لي اه وفلوسك موجوده وانت في ايه ومش في ايه؟ يعني معنى كده إن الفلوس موجوده. فين الفلوس؟ قالت له بقول لك ايه، ما اعرفش حاجه. هو ايه اللي ما اعرفش حاجه؟ في الفلوس انا بعتها لك، انا بعت لك فلوس زياده يعني كتير، وقلت لك خدي اللي يكفيك انت وبنتك، مش تصرفي المرتب كله. قالت له هو اللي حصل حصل بقى. قال لها ان انت مش شايله اي جنيه، ضيعتي السنه بتاعتي دي هدر. قالت له والله ما اعرفش بقى، هو ما فيش وخلاص. قال لها يعني ما فيش؟ انا مش فاهمك، انت بتتكلمي كده ليه اصلا وبتعملي كده ليه؟ انت فيك حاجه غريبه؟ قالت له مفيش حاجه غريبه ولا مش غريبه. بيقول قال لها طب خلاص ماشي. بيقول من غير ما اقول لها رحت انا نازل من السفر. فاجئتها. طبعا هي مش عارفه لقيتها متنحه كده، مش مثلا مش تقالي ولا بتجري عليا ولا مثلا ايه اللي كل اللي عليها، إيه اللي جابك، إيه اللي جابك، إيه اللي جابك، إيه اللي جابك. بيقولوا قعدت اركز معاها بس من غير ما احسها بحاجه. اكتشفت ان هي بعلاقه بواحد، والفلوس بتاعتي دي جابوا شقه ووضبوها وكانوا مستنيين يفرشوها، وبعد كده تطلق مني بتتجوز. فانا قلت لها بصي، انت في الاول وفي الاخر ام بنتي، هتطلعي بالجلابيه اللي عليكي، مش هتاخدي اشياء، وملكيش عندي حقوق، وملكيش عندي اي حاجه، ولا ليكي بنت. انا مش هستأمنها عليكي، انا هاخدها وامي هتربيها، او انا هتجوز ست سيدك، ست ستك، عشان انتي ما صمتيش النعمه اللي في ايدك. هتقلي ادبك وهتزوديها، هفضحك، وبرضه مش هتاخدي حاجه ولا هتاخدي بنتك. فبتقول المهم ما ردتش